والله هسه انا بالصحراء لكن مي سكتنا عطش، يا الله ماكو بطل ماي، فد glass ماي. يا الله هذا بطل مي. السلام عليكم. اهلا وسهلا عيني. وروح اهلكم، انا متيه بالصحراء، ما تعطوني شوية مي؟ انت عطشان؟ انطيك ماي بس بشرط. انقضي يا عمي، تعطونا مي. يلا قولوا شنو شرطكم؟ انا شرطي اسلقك توثيتين وشوف اللي بصفهم. انا شرطي حسقك على ابيات اثنين، تقبل ما تقبل؟ يلا عم انا قابل بشروطكم، بس اعطونا مي مت من العطش. عمو ما تعطينا مية، عطشانين احنا. اعطيك انا مية بس بشرط. قول عمو شنو شرطك؟ شلون ما شرطوا علي واخذت الماي اسوي بيشن. زين شنو شروطك عمو؟ كل وحده اخذ من عندها بوسه، ايش قلتن؟ يلا عمو خذ كل واحد بوسه بوسه واعطينا البطل. حبيبي اقعد، تاخرت على الشغل. هاي شنو هاي؟ حبيبي اقعد، انت حلمان صار لك ساعة تسولف وحدك. حلمان؟ هاي ايش بيك؟ ولك شابت النعال من كسرونا بالتوثيه وعلابيات ما قعدتيني، وصلت للبوسه تقعديني؟ انت طالق طالق طالق. يا ولد.